هاد القصة حقيقية وقعت في واحد الدوار بنواحي مدينة سطات. كاين واحد الراجل سميتو علي، كان عايش بوحدو في دار قديمة ورثها من والديه. عمي علي كان معروف بالوحدة، ما عنده لا وليدات لا مرا، والصحبة ديالو الوحيدة كانت كلبو اللي سماه راجح. رجيح كان كلب غريب بزاف، ما كيهرس لا زرواطه لا حجره، وحتى الخلا ما كيبغيش يخرج ليها، وكان كيبقى كيحك في الحيطان بحال المجنون. نهار من الايام سمعوا الجيران عمي علي كيعيط في الليل وكيقول خرج مني خرج مني، ولكن ملي مشاو عنده الصباح لقاوه ميت والكلب جاعر، وكان جالس وكيشوف فيه وما تحركش نهائيا. المثير في الأمر هو أن الطبيب قال بأن عمي علي مات مختنق، ولكن ما كانش لا حبل لا شي حاجة. ومن ذاك النهار الكلب اختفى، ولكن كل مرة كيسمعوا الجيران النباح ديالو وسط الليل، وكاين اللي كيحلف أنه شافو كيتصانى بين الزناقي وعينيه كيضويو بحال جوج شمعات حمرين. وكاين إشاعة كتقول أن الكلب ما كانش كلب عادي، كان جني على شكل كلب، وكان باغي روح عمي علي باش يكمل بها طقوس شيطانية.